السلام عليكم. كما كتشوفوا معايا الخبر على حكيم زياش. حكيم زياش كينتقل النادي النصر الاماراتي، ماشي السعودي، النصر الاماراتي، انتقال حر. كما كتشوفوا معايا القناة ديال ميدي 1 هي اللي نشرت خبر عاجل. والسؤال فين كاين؟ واش حكيم زياش غادي نشوفوه مازال مع المنتخب المغربي؟ واش غنشوفوه في الكان 2025؟ هذا الخبر العاجل كنا كنتمناو يمشي لليل ولا يمشي فرقه اوروبية نشوفوه تما، حيت المستوى ديال اوروبا ماشي بحال ديال الخليج. ولكن هو اختار النادي النصر الاماراتي، وهذا القرار كيرجع ليه هو. واش نقدر نشوفو باقي في المنتخب المغربي؟ واش المستوى ديالو غيبقى ديال حكيم زياش اللي كنا كنشوفو؟ هادشي كامل غيبان لينا في الايام الجاية ان شاء الله. المهم هذا خبر عاجل كما كتشوفوا، راه ميدي 1 هو اللي لاحتو يلا شوية دابا.